النهارده الزمالك المصري كان بيلاعب سيراميكا كليوباترا البتشوكي المكسيكي. والزمالك يعني بيتريق على سيد ولا بتتريق على سيدك يلا، سيدك النادي الاهلي يلا النادي الاهلي بيلعب في كاس العالم للانديه يلا، رايح كاس العالم للانديه يلا، هيلعب مع فرقه يلا تقيله يلا ده انتر ميامي يلا هيلعب بالسله وفرقه تقيله يلا، وهيجيبوا صفقات بقى ونيمار والعالم ديت يلا. وانت ايه يا عم بتتريق عليا عشان انا طلعت من باتشوكا بضربات الجزاء اللي انا كنت مسيطر عليها. يورا بس بعض الاخطاء اللي احنا هنصححها والخطيب هيصححها وهنرجع قوم من الاول، ولو اخدنا السنه دي دوري ابطال افريقيا ان شاء الله ناخدها المره الجايه. احنا هناخد الانتر كونتيننتال المره الجايه يا ابني. احنا بنفكر نفوق، احنا بنواجه هلا فرق تقيله احنا بنواجه ريال مدريد يا ابني ده احنا لعبنا ريال مدريد 4-1 يلا غلبنا 4-1، بس احنا عشان برضو ايه عارف انت ضيعنا فرص ما تضيعش يلا، كنا ماسكينهم فشكانهم يلا، كنا بنهاجم يلا مع ريال مدريد يلا، كنا بنهاجم بنلعب ريال مدريد وبنهاجم يلا ده انا سيدك يلا الاهلي ده سيدك يلا انت بتتكلم فيها يلا، اقف احترام وانت بتتكلم النادي الاهلي الكبير العظيم. قاعد انت تتريقوا اللي احنا اتغلبنا من باتشوكا، بتتريقوا واحنا ضيعنا فرص. محمد طاهر ضيع، كهربا ضيع، كانوا في ايدينا ان احنا نخلص في ثواني. بعض الاخطاء من كولر ان شاء الله هنصححها. تغيير كهربا ينزل كهربا ويطلع وسام ابو علي كانت غلط، بس عملنا مباراه حلوه، وصلنا ضربات جزاء وطلعنا عادي يا عم. اتغلبوا بعد كده باتشوكا من ريال مدريد 3-0. ما يعني كنا ممكن احنا نلعب ريال مدريد، فانت بتتريق عليا انا يا اللي بتلعب النهارده سيراميكا المكسيكي وتتعادل معاه 1-1 ورب الكعبه وعز. سيبك من اللي قلت تايم سبورت وحازم امام والعالم وسيف زاهر والعالم ديت، الناس دي كشاشه بيقول لك الزمالك جه وعمل ايه؟ الزمالك عامل ايه النهارده؟ الزمالك عامل ايه؟ عامل له هجمتين يا ابني، كل حاجه بتقلها في الكراس يالا، كل حاجه في الكراس يالا. عملتوا ايه النهارده؟ عملتوا ايه؟ عشان بلونه كل واحد اي حاجه يلا اي حاجه، ضربه جزاء بتاعت ناصر ماهر، بتاعت ناصر منسي، ضربه جزاء يا ابني هيقع على ايه؟ هيقع على وشه. واحد دخل ناصر منسي ده رخيم، ناصر عامل النهارده ده قلته رب الكعبه كلها يومين وتمشوه، والله هتمشوه ملوش لازمه اساسا. سيب الجنيه زي احسن 9 مصريين النهارده. جون خطا، جون بنراس صديقه محمد عادل دخله في نفسه وراح فرحان اللي هو ماسك الكوره بقى. عملت ايه يا عم؟ انت بتعمل ايه؟ نسبتك ايه في الملعب؟ ورب الكعبه النهارده سيراميكا كليوباترا تخرج 4-1 يا عم. ده في جون تسلل، ده تسلل ده يا ولاد الناس الطيبين. الجون الاولاني اللي في الدقيقه الثالثه لا جون مين يا عم الحاج؟ ما اعتقد زلاكا، مش فاكر يعني، انا كاتب يا عم الهدف زلاكا يا عم الحاج، زلاكا يا عم الحاج بيجيب جون جميل مالوش علاقه بالتسلل. تسلل مين يا عم الحاج؟ هنشتغل بعض. طب ما تعيدها يا اخويا، عيدها وريها لي كده تسلل مش تسلل. لو انت راجل عيدها راح جايها لك في الدقيقه باين كام، في مش عارف في دقيقه بعدها بفتره، في دقيقه 20 حاجه زي كده ولا قبلها، فاهم انت؟ راح عيدها لك وايه تف عليكم مشى. انا شفت حاجه ما توريها لي يا عم. مش معنى بتاعت التاني بقى التسلل، التانية بتاعت سيراميكا الجون التاني عدتها مرة وطولت فيها لأنها باينة اللي هي تسلل يا أخويا، باينة يا أخويا اللي هي تسلل، ده تكونيلة باينة يا أخويا اللي هي تسلل، فرحت أنت عيدها بقى ومطول فيها ومش عارف إيه. طب ما العيد الأولانية ما تتكلموا فيها في التلفزيون ولا يطلع يتكلم والزمالك بيتجامل ومش بيتجامل، لكن زي ما شوبر قال لك الاهلي بيكسب دوري ابطال افريقيا بالمجاملات، اصل مش بياخد كاس العالم، بيوصل كاس العالم مش عارف بالمجاملات، بكاس الانتركونتيننتال يا عمي ليه؟ زي ما قال لك شوبير انفنتونو خالته تبقى اهلاويه بتاع ده وبتاع دوري ابطال افريقيا وده طب ما انتوا يا عم الحاج كنتوا بتلعبوا في كاس مصر الموسم اللي فات، اللي انتوا هتلعبوا الماتش الجاي طلع الجيش هلا هتلعبوه الماتش الجاي اللي غلبكم، اللي طلعكم من كاس مصر في دور ال 16 بضربات الجزاء 5-3 بعد ما المباراه خلصت 1-1. الغلطه بتاعت الدفاع في الدقيقه 96 يلا، الجون اللي جابه ايشو في الدقيقه 80
وكان خلاص هتوصلوا بعد كده لعبتوا ضربات جزاء وطلعتوا ب5-3. الاهلي ما كانش بيلعب في كاس مصر، ما خدتوهوش ليه؟ ورونا بقى السنه دي بقى هتعملوا في كاس مصر، الاهلي مش موجود، ما ينفعش يلعب، اخد جزء، احنا في الجيش اخد جزء يا عم الحاج، اخد جزء مش هيلعب، هتعملوا بقى ايه؟ هتعملوا ايه يا عم الحاج؟ هتعملوا ايه؟ ورب الكعبه وعزه وجلاله الله انتم بلونا قاعدين كل حاجه اهلي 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 اهلي. انتوا اتجاملتوا النهارده بالتحكيم، الجون الاولاني بتاع سيراميكا جون ما هوش تسلل. تعالى بقى، طب عيدها مره واثنين وثلاثه، ورينا الخطوط يا عم. انت بتتفرج على الدوري الاسباني، برشلونه السنه دي اي جون بيخش عليه بيبقى تسلل. اكبر نسبه جوان بتاعت برشلونه، كل الاجوان اللي ده يحتف يا عم، ده احنا اتغلبنا. انا بشجع ريال مدريد، امبابي جاب جون تسلل ويروح يفرح مش عارف ايه، يجيبوا الكوره ويجيبوها بزاويه وزاويه ثانيه والكاميرا ويوري لك مش عارف ايه والخط كذا، يعيدوها لك 60,000 مره وباينه اللي هي تسلل. طب ما عتاب ما تعملوش زيهم ليه؟ مجاملات يا ولاد الناس الطيبين، وتقول لك الاهلي بتاع مصر وبيتجامل ومش بيتجامل وماشي بالكوسه. يا جماعه اتقوا الله، ده انتوا هتقفوا قدام ربنا يوم القيامه. اتقوا الله يا ظلمه. اتكلم يا حازم امام، قول لي النهارده الزمالك ما عملش اي حاجه النهارده. الزمالك عايز ياخد ضربات جزاء وخلاص. عامل ايه النهارده الزمالك؟ ورب الكعبه يلا زلاكه ابن الناس الطيبين، زلاكه النهارده مضيع له ولا 3 فرص. زلاكه عندك القندوسه كوره في العارضه يا عم الحاج. عندك مين تاني اللي هو ايمن مكه. عم ايمن مكه مضيع فرصه ما تضيعش يا عم الحاج، كلها انفرادات. يا عم انت النهارده فلوته بهزيمه والله العظيم ورب الكعبه. ايمن الرمادي ده المفروض يلعب عايز لعبه تقيله، عايز لعبها لعيبه. يا حسين يا سيد، يا حسين اهلاوي ابن الذين ما كانش معانا كويس. يا عم الحاج ده انت هتخلي يعني انت مسيطرين على الماتش وعاملين كل حاجه، انت مصاب اطلع يا عم الحاج، ما تكملش المباراه يا عم الحاج، اطلع. انت ليه بتكمل يا عم الحاج؟ اقفوا. طب الزمالك المفروض تبقى فرقه رياضيه، فين الروح الرياضيه؟ طب ده لو العكس هتعملوا ايه؟ ما عملش روح رياضيه، طلق راحت الكره لناصر ماهر شاطها طلعت بره. كنت تطلع يا عم الحاج، كنت هتخلي لعيبتك تتهزم عشان انت مصاب ومهم اتبدلت في الاخر. من البدايه يا عم الحاج حسين يا سيد، من البدايه خالص يا عم الحاج. فانتوا النهارده ما جيتوش خالص، شكلكم كان وحش قوي النهارده، وتتريقوا على الاهلي باتشوكا ومش باتشوكا. يا عم ده انت يا عم والله انا شمتان يا عم الحاج، انا شمتان. بص بقى يا عم الحاج، انا كلمك بقى عشان ايه الفيديو ما يطولش يا عم الحاج. الجون بقى بتاع سيراميكا في الدقيقه بقى كام 13 عن طريق اسلام عيسى. ايوه كده اسلام عيسى، ايوه كده، كان بيلعب في المصري الاول اساسا. استلامه حلوه قوي، بس اللي عطيله الكوره محمد عادل اللي ادوله بص حلوه قوي، الكوره جميله قوي. استلامها حلو. وايه فين الدفاع بتاع الزمالك؟ النهارده الدفاع شوربه يا عم الحاج، شوربه. مين اللي واقف بيحمي اسلام عيسى؟ فتوح يا عم الحاج، احمد فتوح ما عرفش يعمل اي حاجه، اخدها واستلمها حطها حلو قوي على عواد ما يعرفش يعمل اي حاجه. الجون الاولاني لنادي الزمالك ماشي يا عم الحاج. الجون بتاعكم في الدقيقه 20 هدف التعادل للزمالك ماشي يا عم الحاج. برضه اللي دخل الجون اساسا انت ما عملتوش حاجه، هو انت بس هو ايه عرضيه مشيلاك عمل عرضيه، دخل محمد عادل بغشوميه. انت لو كنت سبتها ما كانتش جون. ليه يا عم محمد عادل؟ انت عامل النهارده ماشي في بدايتك، عامل ماتش كويس، ليه غلطه كلفت السيراميكا جون، دخل جون. بس هو الفكره العامه عبد الله السعيد ادى الكره لعمر جابر بيديها مشيلاك بيديها لزيزو بيديها مشيلاك بيعملها عرضيه، بيخش محمد عادل يحطها في الجون في نفسه. فاهم انت قصدي؟ وبعدين يا عم الحاج عايز اقول لك على حاجه برضو، يعني يعني في الدقيقه مثلا ايه، يعني كان في كوع كده اخدوا لاعب بعض زلاكه حسام عبد المجيد، ما اديتوش انذار ليه؟ عادي يعني، دي حاجات عاديه. كان في برضه ظلم تحكيم النهارده في بعض اللقطات، وبرضه عليك وعليه تحكيم النهارده برضه ما كانش حلو في موضوع الدخلات. المفروض انذارات تطلع كتير، اقول لك بصراحه، انا بتكلم في القناه بصراحه، فهمت قصدي؟ بتكلم بصراحه يا عم الحاج. بس النهارده يعني سيراميكا كليوباترا كان فشخكم، فايزا كمالكاوي ما يتكلمش يلا ما تتكلمش يلا، وساد سيدك النادي الاهلي يلا ده النادي الاهلي يلا زعيم افريقيا يلا
يلا احنا واخدين احسن نادي في القاره. يلا ما تتكلمش، اوعى تفتح بقك يلا مع النادي الاهلي. يلا احترم عليا وانت بتتكلم مع النادي الاهلي. سيرك يلا، سيرك 12 دوري ابطال افريقيا وناخد ال 13 ان شاء الله السنه دي ان شاء الله. ان شاء الله ما بنبصش فاهم انت، لهيافات. ما بنبنيش اخطائنا على غيرنا. انت عشان الاهلي بس قوي والاهلي مسيطر والاهلي بياخد بطولات قاعدين كل حاجه حجج الاهلي. الاهلي بيجيب تحكيميا. الاهلي يا جماعه اتقوا الله. ده انتوا هتقفوا قدام ربنا يوم القيامه كلموا كلمه الحق. والله في زملكاويه واعرفهم بيتكلموا كلمه الحق، واقول لك اسامي، وفاتحين قنوات على اليوتيوب وفاتحين وعلى التيك توك، ناس محترمه وبيتهاجموا، والناس بيقول لك دول مش زملكاويه. كلموا كلمة الحق. الله يهديكم. مبروك لسيراميكا وقلت لك للزمالك. انتوا هتلعبوا الماتش الجاي مع طلائع الجيش. هتلعبوا الماتش الجاي مع طلائع الجيش. هتعملوا ايه؟ هتتلعبوا يوم 24 يوم الثلاث الساعة 8 بتوقيت مصر. ان شاء الله تتغلبوا برضه او تتعادلوا ان شاء الله. ان شاء الله تلعبوا في الدور الثاني، مش مالكوش دعوه بالتسعه الاولانيين. ان شاء الله تهبطوا بالدرجه الثانيه. انتوا مالكوش لو في عداله تحكيميه مش هتبقوا موجودين في الدرجه الاولى، هتبقوا موجودين في الدرجه الرابعه. ايه اقف يلا قدام سيرك يلا النادي الاهلي. يلا سلام يلا. تعادل يلا تعادل. سلام.